14/3/2014 الأمطار تعم مناطق واسعة من ريف دير الزور الشرقي، وتشكل البحيرات في المناطق المنخفضة. الوسطانية هي صغيرونة وانا مربيها هي يمكن كان عندي بلدي بس ما بعرف. خربت الحلقة تحسها والله خربت. تعوج الحراق اللي كان معي. شوف ما يشوف غسل جاء ما شاء الله. بحر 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 ما شاء الله. هاي اللي مرينا من يمها البحيرة شو اسمها؟ أول ما رحنا مليانة مي، شو اسمها؟ شوف المي شلون يمشي. لا يا أخي شو اسمها؟ وخا؟ الروضة. هسه بهالمنطقة هاي شو يصير فيها؟ هسه امتلت ما شاء الله إذا جاء مطر. كاملة هاي مكان الفاضي هسه الروضة ميها مالح ولا حلو؟ مي مطر خيال. والله ده مين صور البحيرة؟ وقف انت صور. أريد آخذ منك الفيديو. ما شاء الله. على قناة الدين. قناة دير الزور عصرا. بدي مرتك راس مية أهدأ بيت. هسه عندك هاي البحيرة اللي على اليسار أبو أمين. ما سأوقف البحيرة اللي على اليسار. 14/3/2014 الأمطار تعم ريف دير الزور الشرقي بالكامل. اللهم اجعلها سقيا خير. حط الكاميرا هنا قدام. 14/3/2014 الأمطار تعم
ريف دير الزور الشرقي بالكامل. تشكل السيول في المناطق المنخفضة. ارفع البلو. يا ابوي ضيعت علينا احياء الاطفال. أربعتاعش 3/2014 الأمطار تعم ريف دير الزور الشرقي. اللهم اجعلها سقيا خير لا سقيا عذاب.